Bonjour tout le monde. اليوم حنديرو ميلفاي على فاني. عندنا لا بات فويتي، عندنا لا كريم باتيسيير، وعندنا لو فوندون، وعندنا لو شوكولا ندوبها او باماري نديرها في لابوش ادوي. لو شوكولا اللي نديرو بها لي تخيه. لا كريم باتيسيير شوفوا كيفاش درتها. هنا بور لا كريم باتيسيير هنا عندي لتر حليب، عندي 250 غرام تاع السكر، وعندي 160 غرام تاع مايزينا، وبيان سور ليكستري دو فانيلا. هنا سهله، نخلط كامل لي زانغريديون، نحط بارد في بارد، نحط لتر حليب مع 250 غرام دو سكر، ونزيد لها 160 غرام مايزينا، نحرك قبل ما نحطها فوق النار. لا فاني ما نديرهاش دوكا، انا كي طيب لي لا كريم باتيسيير اون ديرني اللي نحط لا فاني. فوالا كي نشوف لي 3 انغريديون تخلطوا لي بيان مع الحليب، دوك نحط الكاسونه تاعي فوق النار ونقعد نحرك بلا ما نحبس حتى تعقد لي لا كريم باتيسيير تاعي. وكي تعقد نخليها دير شويه غليه، تبقبق لي شويه، نخليها 2 دقائق لو طون مايزينا تاعي طيبه. فوالا شوفوا معايا كي عقدت زدت خليت لها 2 دقائق. فوالا شوفوا كيفاش تجي لا كريم باتيسيير، تجي بزاف خفيفه وبنينه هاد لا كريم باتيسيير. شوفوا هاد لا كريم باتيسيير ما فيهاش البيضه. فوالا دوك نحطها في ريسيبيون. نهويها شويه. فوالا هنا نديرها لا فانيا، ليكستري دو فاني. فوالا دوك ندير لها فيلم اليمونتير ونحطها في فريجيدير تبرد ليا. ندير فيلم اليمونتير باش ما ديرليش لا كروت. فوالا دوك نحطها هكذا فريجيدير حتى تبرد لي بيان. وهنايا لا بات فويتي، هنا دوك نبدا نحل لا بات فويتي. هنا لا بات فويتي طميت لي شوت اللي قعدوا لي كامل كي نخدم لي صالي لي سكري، ديسيديت ندير بها ميلفاي نبارطاجيها معاكم. ميلفاي نديرو 3 بياس. الوغ شوفوا هنايا حندير لكم اون بياس. الوغ دوك شوفوا معايا. الوغ ندير شويه فارينه سور لو بلون دو ترافاي، نحل لاباط تاعي ما نحلهاش رقيقه باش ما تحرقليش لاباط، وما نحلهاش خشينه باش ما تجينيش معجنه. ولاباط تاع الميلفاي لازم طيب لكم تجي بيان محمره. انا توجور نقول لكم لي شوت كي طموهم ديروا 2 تور وخدموا بها لي فون دو تارت، خدموا بها ميلفاي. تقدري ميم تستعملي لا بات فويتي تاع لي سانتور. شوفوا لا بات نديباسي البلاطو تاعي، ندير على حساب لو بلاطو ونقطع.
فوالا شوفوا كيفاش تجي. ديروا على حساب لو نيفو تاع البلاطو تاعكم. فوالا دوكا انا نديرها في الفور. لو فور تاعي شعلته ا 180 دوغري. طون دو كويسون هي تتحمر لكم لا بات فيتي لازم تكون بيان محمره. انا شوفوا دوك ندخلها للفور وكي تشوفوها من تحت تحمرت لكم قلبوا لا بات تاعكم هذيك الجهه الفوقانيه تولي من تحت وخلوها تزيد تتحمر بيان. كي يوجدوا لي 3 بياس تاع لا بات فيتي نعاود نولي لكم ان شاء الله. فوالا هنا بور لا كريم باتيسيير كي بردت لي بيان دوك نحطها في البيتخان نضربها شويه بالفوي باش نردها شويه خفيفه. او ميم طون نزيد لها لا شونتيي. هنا درت 50 غرام دو بودر دو شونتيي زدت لها 100 مليلتر تاع الماء ضربتها بالباتور طلعت لي لا شونتيي. لا شونتيي حنزيدها لا كريم باتيسيير ديالي باش تزيد لا كريم باتيسيير تاعي تزيد لها البنه. شوفوا ديروا حاجه في بالكم لا كريم باتيسيير لازم ما تكونش بزاف خفيفه كي ديروها في الميلفاي سينو لا كريم تاعكم تعود تخرج لكم تجي تقطعوا الميلفاي تاعكم الحبه تاعكم تتعوج. انا ندير لها غير شويه لا شونتيي باش تزيد فيها البنه. فوالا دوك نحطها في لا كوف. شوفوا كيفاش لازم تكون لازم بيان تبرد لكم تولي هكذا جامده. دوك نضربها شويه باش تولي شويه خفيفه بعد نزيد لها لا كريم شونتيي. الوغ نزيد لها لا كريم شونتيي ندير 2 بون كويير بيان معمرين. فوالا لا كريم اللي نديرها في الميلفاي تاعي راهي وجدت. فوالا دوك نديرها في لابوش ادوي باش لو طرافاي يجيني ساهل. فوالا عدنا ولينا ليكم باش نديرو لو مونتاج. لي 3 بياس اللي درناهم فوالا شوفوا 3 بياس. شوفوا قلت لكم لا بات فيتي لازم تكون بيان محمره باش يجيكم هذاك الكروستيون. شتوني قطعت لا بياس تاعي قطعتهم متساويين باش كي نجي نقطع اون ديرني كي نكمل كامل ندير لو فوندون تاعي نحي غير شويه لي شوطه ما نحيش بزاف. الوغ هنا نبداو نديرو لو مونتاج. شوفوا وحده تكون ليس هذه هي اللي نخلوها لا ديرنيير اللي نديرو فوقها لو فوندون. شوفوا توجور ديروا ان بلاطو من تحت باش تبداو ديروا المونتاج باش يجيكم ساهل كي ترفدوا الميلفاي تاعكم. الوغ هنا درت ان بلاطو درت له الومنيوم. نبدا نحط لا بروميير
دوك ندير لا كريم. فوالا هنا لا كريم باتيسير تاعي اللي خلطت لها شويه لا شونتيي درتها في لا بوشادوي باش يجيني لو طرافاي ساهل. فوالا شوفوا هذه هي لا ميثود اللي نخدم بها. فوالا نحكم سباتولات نديرو ميم نيفو. فوالا دوك ندير لا دوزيام. وندير لا كريم باتيسير تاعي. فوالا دوك نحط لا ديرنيير. توجور قلت لكم قلبوها هادي، شوفوا تجي لا بارتي هادي ليس باش كي نديروا لو فوندون كيما قلت لكم يجينا ناتا. فوالا دوك نعبز ابان برك. شوفوا هنا واش ندير، نحط ان بلاطو من الفوق ونحط حاجه ثقيله. فوالا نحط حاجه ثقيله، نحط هادو لي بلاطو ثقال شويه. انا نخليها هكذا او موان 1 اور تريح بيان. لا بات فيتي تلصق بيان مع لا كريم باتيسير باش كي نجيو نقطعوا الحبه تاعنا تجي حبه على حبه. اونتر طون نوجد لو فوندون تاعي، ندير بواطه ونص تاع لو فوندون. الفوندون نديرو فوق لو بان ماري ونزيد لها ان كويير سوب تاع الماء. او ميم طون نوجد لو شوكولا نوار ندوبها او بان ماري نحطها في لا بوشادوي. فوالا عندنا ولينا ليكم خليتو يريح الملفاي تاعي ساعه. دوكا انا لو فوندون وجدتو لو شوكولا نوار اللي درتها او بان ماري وبيان سور الكوردون يكون قدامه. فوالا شوفوا الفوندون هيدا يا زميجي ديروه او بان ماري. بالكم تحطوا الفوندون في الكاسرونه وتذوبوها ومن بعد يخسر لكم. نردو شويه يد. هنا الفوندون كي تجو تحطوه لازم تغاولوا يديكم باش ديروا له شوكولا. فوالا دوك نحط لو فوندون ديالي. بسم الله. فوالا تمتم نيطاليوه. فوالا وتمتم نديرو شوكولا. بسم الله. انا لي تري تاعي ما نحبش نديرهم ضيقين، نحب نديرهم سيباري.
فوالا دوك شوفوا هنايا خلوه موان يزيد ساعه قد ما يريح يجيكم ساهل كي تقطعوه. بيان سور تقطعوه بالمستع المنشار يكون بيان قطع، وكي تقطعوه ديروه في الماء سخون، ديروا قدره قدامكم فيها ماء سخون، دخلوا الموس تاعكم ومن بعد مسحوه بان طرشون، سبقوا نحو هادو الطروف ومن بعد قطعوا الميلفاي تاعكم. فوالا انا نزيد نخليه يريح قد ما تريح كي تجوا تقطعوا الحبه تاعكم تجي متحوفه. هذه هي لا روسيت دوجوردي اللي درناها معاكم، جيسبر تبعتوني ايتاب باغ ايتاب. شوفوا تقدروا الميلفاي كيما اليوم توجدوا لي بياس تاع لا بات فيتي وديروا لا كريم باتيسيير تاعكم، تخبوها بيان سور فريجيدير، ولو لوندومان تقدروا ديروا لو مونتاج. فوالا لا روسيت دوجوردي، جيسبر عجبتكم، ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.